واش انت من النوع اللي كلمة وحده تطلعك للسما وكلمه وحده تغرقك في الهم؟ معظم الناس كيعيشوا بحال ورق الشجر، كيتلعب بهم الريح فين بغات. المشكل ماشي انه سيوفهم ماضيه، المشكل في البشرة النفسية ديالنا اللي ولات رقيقه بزاف. خاصك تحولي من ورق الشجر للحيط ديال الحجر. هذه هي فن اللامبالاة المميته، وماشي تولي قاصحة ولا فيك الاكتئاب، بل تولي عندك مناعة. فيلسوف رواقي سينيكا كيقول اعظم علاج للشر هو الاهتمام اللي كنقطعو عليه. النار اللي كتحتاج الحطب باش تشعل، وانت هي هاد الحطب باعصابك. الا كان شي حد كيستفزك طبقي معاه القانون الصخرة الرمادية. كوني مملة وباهته بحال شي حجره في طريق ما كتجبدش الانتباه. المتلاعب باغي يشوف دموعك، يغضبك وصداعك باش يحس راسو مسيطر. ملي ما كتعطيه والو كتحرميه من الماكلة ديالو وكيضطر يبعد عليك. استعملي الردود الميتة، OK، مزيان، يمكن، بلا ما تدافعي على راسك. خلي وجهك بلا تعبير، ما مضحكة ما غضبانه، وكوني بخيله عاطفيا. طاقتك خليها لاهدافك العظيمة وما تضيعش بنادم السام. كوني بحال قلعه محصنة وما تعطيهم حتى صدقه ما يدوزولك. تابعي قناة La Dame du Monde باش تبني هاد القوة. تلاقاو في التعليقات.